نحمد الله الذي قال في القرآن المجيد: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. ونصلي على النبي الكريم الذي قال: الدين والسياسة سيان، وعلى آله الطاهرين وأصحابه الصالحين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ليس الاحتفال الموقت وزملاء الدروس وإخواني في الله، إني أشتاق أن أخدم أمامكم حول موضوع الدين والسياسة، فالرجاء منكم أن تنصرفوا إلى خطبتي وتعملوا بالدين الحنيف ومختصر. أيها الإخوة في الإسلام، إن الدين طريق اختاره الأنبياء والمرسلون وسلكه الرجال الصالحون، وهو طريق يدل على نظم الأمور المختلفة وتنظيم الشؤون البشرية. ألا تشهدون إن الرجل يقوم من نومه فالدين يأمره بأن يقرأ الدعاء المأثور الذي ذكر في الحديث الشريف: الحمد لله الذي أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. ألا تخبرون أن الرجل يحتاج إلى استعمال الماء صباحا بعد النوم مباشرة، فالدين يأمر بأن يستخدم الماء بالتنظيم الخاص، وهو الوضوء في المشترك الشريف الذي ذكر في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. هكذا نسق الدين الإسلامي الأمور كلها التي تتعلق بالإنسان. ألا نعلم أن الدين الإسلامي يحدد الأوقات الخاصة للصلوات المكتوبة. هذا التعيين يدل على تنظيم الأمور البشرية ونظم الشؤون الإنسانية. أنتم تعلمون أن الدين يأمر بالجمعة في أسبوع واحد، وبالعيدين في عام واحد، وبالصيام والزكاة في سنة واحدة. هذه الأمور كلها تدل على أن الدين يأمر بالنظم والتنسيق. فوزارة القول أن الدين الكامل نظم وتنزيل، والقرآن وحكمه نظم وتنزيل، والأحاديث نظم وتنزيل. ومن جهة أخرى أن السياسة تدل على معنى تدبير الأمور التي تتعلق بالإنسان والحيوان والنبات والأشجار والأزهار والأحجار التي خلقت الإنسان وفراده. وعلم من هذا أن السياسة تدل على معنى تدبير أمور البشر في شتى مجالات الحياة البشرية. وحقا أن الإنسان يحكم ويسيطر على الحكومة فيوزع الوزارات والولايات على عدد من أفراد البشر وأبناء الدولة. الوزراء كلهم يهتمون بسياسة أمور أقسامهم وتدبير أمور مقاطعاتهم. الوزراء كلهم يهتمون بسياسة أمور أقسامهم وتدبير أمور مقاطعاتهم. الناس من دول أخرى يثنون على مثل هذه السياسة، والرجال والنساء والولدان الصغار والكبار كلهم يفرحون ويسرون بهذه السياسة. ونصب الأمور من جهة المملكة في أرجاء المملكة تسود الراحة والسكينة تنزل في ساحة أبناء المملكة. هذه العبادات تخبر جميع الناس بأن الدين والسياسة يعملان عملا واحدا وينتجان نتيجة واحدة، فلا بأس. إنما يقول أحد أن الدين والسياسة اسمها شيء واحد أو لفظها شيء واحد تقريبا. هذا هو الفهم الذي دل عليه حديث النبي المختار صلى الله عليه وسلم: الدين والسياسة سيان. فيا أيها المسلمون، توجهوا إلى هذه الأمور، التفتوا إلى مثل هذه الأحاديث، لا تنصرفوا عن الدين وأحكامه، لا تبالوا بالأحوال التي تفرق بين الدين والسياسة. هذه الأحوال أحوال الشيطان وأبنائه، هذه أحوال حفظة إبليس الذي كان من الجن ففسق عن أمر ربه. فيا أيها الإخوة، لا تتبعوا خطوات الشيطان وأبنائه وحفظة إبليس وإخوانه. لا تتخذوه وذريته أولياء من دون الله، إنهم عدو مبين. وبذا أختم حديثي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.